هناك أزمة اليوم حقيقية على مستوى التعليم، وهذه الأزمة تنطلق من كون أنه في الأصل الحكومة والوزارة المعنية والوزير المعني كان لهم ربما نية حسنة في أن يعني يمرروا بعض جوانب هذا الإصلاح المرتبط بالمدرسة العمومية. المدخل إلى ذلك هو معالجة قضايا الموارد البشرية. فهم ذلك الوزير المكلف بهذا الأمر، حاول أصدر نظام أساسي، لكن هذا النظام الأساسي اللي فيه مجموعة من الإيجابيات، من ضمنها 80,000 أستاذ اللي غيمكن لهم يولجوا لخارج السلم، ومن ضمنها معالجة موضوع ديال المتعاقدين أو ديال الذين فرض عليهم التعاقد، أو تعويضات اللي تعطات لبعض الفئات مثل الحراس العامين المديرين إلى غير ذلك. هذا الشيء كله مزيان، لكن كون هناك نقط في هذا النظام الأساسي التي أثارت الغضب ديال فئات واسعة ديال التعليم. العقوبة المزدوجة، العقوبة الموجودة في النظام الأساسي، العقوبة الموجودة في الوظيفة العمومية، في نظام الوظيفة العمومية، غياب تعويضات وارتفاع ديال الأجور بالنسبة لفئات اللي كتنتظر. الحكومة والتزمت بأنها غترفع هذا الدخول الأول إلى التعليم من 5000 درهم إلى 7500 درهم. مشى هذا المطلب، يعني غيبته تماما، وهو وعد انتخابي. وهذا الشيء كيستلزم اليوم أن تتحمل هذه المسؤولية، هذه الحكومة مسؤوليتها، وأنها تعالج، ماشي غير تعلن أنها غدير لجنة وأنها غدير الحوار، تعالج، تعطي إجراءات مدققة باش تخلق واحد الجو ديال الثقة لنتمكن في أقرب وقت ممكن من استئناف الدراسة. لأننا دون استئناف الدراسة احنا اليوم تحت التهديد ديال سنة بيضاء، وهذه السنة بيضاء غيكون الضحية ديالها شعبنا والأبناء ديال شعبنا والبنات ديال شعبنا، خاصة في الفئات الوسطى والمستضعفة. ولذلك نتمنى أن هذه الحكومة تكون واعية بما نحن بصدده اليوم.